مازلوم صباح الخير. مازلوم جيتك بشغلة جديدة، تمام؟ شغلة ما حدا سوى لك إياها قبله. جبت لك فنجان قهوة، بدي أقرأ لك إياها. جبت لك كوسة، فنجان كتير عليك. جبت لك كوسة، بدي أقرأ لك كوسة هلأ، تمام؟ مشان تعرفي إيش دا يصير. شلونك انتي؟ مازلوم عندك طريقين، الطريقين اخرتهم في خازوقين، تختاري الخازوق اللي بعجبك. شوف الخازوق اللي بعجبك تختاريه. بعدين بتضيعي چنتاية، رح تضيعي چنتاية، ما تلاقي چنتاية. بدوري على بقجة، كمان ما بلاقي بقجة. بعبي غراضه بكيس زبالة، تمام؟ جوز سيري محافظ حسكة، مو بعرف، جوز سيري محافظ حسكة. طيب صرتي محافظ حسكة، سامحينا، عرفتي؟ بس مو رح اتركك لحتى تضبي چنتاية تصيري مسؤول يعني. بس صرتي مسؤول انا بسكت بقى، بتصيري انت محسوب على دولة، على جموعتنا، عرفتي؟ بس بسلم سلاحك. يلا، في عندك وحدة عقربة اسمه فوزة. هذا عقربة، في واحد فوقه عقربة لبس عسكري. أي فوزة، ما في غيره يعني، فوزة بلبس عسكري. فعندك وحدة منافق بحياتك، في وحدة منافق يمكن إلهام أحمد، بجيبوك بقول لك جنرال، بروح بقفاكي بلتك عطيزك بسبك يعني. كمل. مازلوم قال لا تكتري روحاتك عند امك ابوكي بكرهوكي، لا تكتري روحة على الشوم، خليك بالقامشلي، خليك بالحسك، لا تكتري. روحتي لنا شاي سكر مازلوم، طولي بالك. امبارح صارت معك شغلة، رحتي قوبل الرئيس، قام قلعوكي، قالوا لك روحي شوفي الأمنيين، شوفي معاون وزير داخلية، وزير داخلية. المهم إنه قلعك رئيس، قال لك بدل شاي، بدل سكر، خلص وقعي وامشي. وقعتي ومشيتي انتي. مازلوم، دقيقة، هون في شغلة كتير حلوة. مازلوم شايف خازوق كبير، هذا خازوق مونك حسب حسابه، بدك تاكليه مثل عمود سرمدة. خازوق، ها شوفي، خازوق كبير بدك تاكليه مثل عمود سرمدة. ايوه بقى هذا فنجونك مازلوم. مازلوم يعني حتى چنتوية ما راح تلاقي، بقجة ما راح تلاقي. في عندي كيس زبالة، إذا بدك بعيرك إياها، بتطبي غراضك تطلعي على قنديل. صباح الخير شباب. تشيك يعني تشيك وردة، عرفتي؟ تشيك يعني وردة. هاي كونت أحد يعني منتجاتي، فنجان تبع مازلوم. ما بسمت بسمي، بسمي مازلوم، ما ببصم. مازلوم بتجي حافره بالشام، بسمة ما بعرف ببصم.